العالم اللي بتحب السلام، بس أكثر من هيك مش. سمعت انه داعش هو اعترف. بلا داعش، هاي داعش لو مزبوط احنا نخلص عليهم، لازم نمسحهم عن وجه الارض، لانه هذا داعش مش مسلم ولا يمكن يكون ذره من الاسلام او ذره من الاخلاق. الاسلام كله راح تقتل اطفال، تقتل شباب جايين، واحد عريس هو عروسته شهر العسل ينقتل، وحيد اهله، امه وابوه متوفين، مالوش الاخوات الا هو، يروح شهر العسل ينقتل. اي شريعه هذا تحلل؟ انا هو الدين اللي بحلل، لا اسلام ولا مسيحيه ولا يهود ولا عمره صار انسان مؤمن انه يامن انه قتل مؤمن انسان بريء، مستحيل. اما هذا برجع لنا احنا، لازم احنا نثقف حالنا بانفسنا، لازم نعرف الصح من الغلط، ومش عيب انه الانسان يعرف الصح من الغلط. وبتمنى بتمنى من شبابنا وبناتنا الوعي، الوعي الحقيقي، ما ينجر ورا حكي شيخ مش قادرة أغلط، بس بتمنى انهم يكونوا واعيين. خالتها لو تحكي لنا عن المرحومة، وكانت قريبة منكم أكيد. أكيد حكيت معها أنا قبل ما توفت بساعة، حكيت معها بقول لها شو خالتي مبسوطة، بتقول الحمد لله. قلت لها ديري بالك حالك تطلعيش، بتقول لي إن شاء الله خالتي ردي علي. أنا مش قادرة أحكي والله، ما أنا عارف شو أقول، أنا مش عارف، بدناش أم الدنيا كلياتها، مش عارف شو بدي أقول والله، ماني عارف، فتش لساني مش عارف شو بدي أقول. الله يرحمها بس. الله يرحمها، الله يرحمها. قدر جزم.